أهالي مورك، الله يسعد مساكم جميعا، أهلا وسهلا فيكم جميعا. أهالي خان شيخون نورتوا، أهلا وسهلا فيكم. جماعة كفر بودة، جماعة حلفايا، جميع الضيوف أهلا وسهلا بكم. أهالي صوران أهلا وسهلا بكم جميعا. في ضيافة والد العريس الغالي فادي أبو أمين الحفيان، نسمع كف كبير. من زرقة البحر ودمعي وآهاتي، من زرقة البحر ومن دمعي وآهاتي أشكو مرار الهوى أنسى ملذاتي، لكن قلبي العريس أمين به عشق يهوى عيون المها والفرقة بالذات. إن لم يكن أجمل الألوان أزرقها لما خصها الله لونا في السماوات. نسمع منكم كف كبير إلى سيادة فخامة الرئيس السيد أحمد الشرع محمد. باسمي وباسم أهالي مورك. يا شباب رجاء بلا إطلاق نار. باسمي وباسم أهل مورك نرحب جميعا بالفرقة الموسيقية بإدارة الأخ الغالي أبو راما، ونرحب نسمع كف كبير للفنان محمد العجمي. خبرك يا غالي عند الصبح، كيف الهوى والشوق ذابحني ذبيح. شو بخبرك يا غالي عند الصبح، كيف الهوى والشوق ذابحني ذبيح. محبوس قلبي مثل عصفور بقفاص، محبوس قلبي مثل عصفور بقفاص، زقزق حزين كابس على جرحه مليح، زقزق حزين كابس على جرحه مليح. يلا شيل. ايوه. العريس، العريس وشعب مورك الطيب وشعب زوران واحلى الغالي ابو امين وشباب خان شيخون وشباب سجني. احلى عيونك يا ابو يوسف، احلى عيونك يا ابو يوسف. وفرحة شاهين وعيون كل شيء موجود، وعيون الغالي ابو امين، الغالي ابو امين محمد العجمي، وعيون الفرقة الموسيقية وكل شيء موجود. شو بخبرك والنور يرفرف عالشجر، عين السما تدمع نفانيف ومطار. شو بخبرك والنور يرفرف عالشجر، عين السما تدمع نفانيف ومطار. لما الحزن يرتاح عكتاف السهر، بينام وبيصحى عنغمات الجريح، بينام وبيصحى عنغمات الجريح. شو بخبرك يا غالي عند الصبيح، كيف الهوى والشوق دابحني دبيح. محبوس قلبي مثل عصفور بقفاص، محبوس قلبي مثل عصفور بقفاص. زقزق حزين كابس على جرحه مليح، زقزق حزين كابس على جرحه مليح. يلا شيل. تحية واجمل تحية للمرحوم ابو ياسين واحلى جيران، احلى جيران، احلى بيت الحفيان، عرب الحديديين، عرب الحديديين، آل عبادي، آل عبادي. تحية من صوران لعيون العريس ووالد العريس واهل الفرح وكل شيء موجود، وعيون احمد الاكرم، ابو راما، ابو الطاهر، محمد ابو الطاهر، الخال، الخال محمد سلوم، ابو عبد الله، وكل شيء موجود. على طلب اهل الفرح الرجاء من كل حدا بده يحيي لا يرش المصاري على الارض، وشكرا للزويقين جميعا. تحية من حسن ابو الشباب خان شيخون لعيون آل حفيان بالاجمع، وعيون حسين ابو حسن السلوم، ابو رياض سلوم، ابو امين حفيان، العريس وآل الفرح جميعا، وعيون ابو المجد حلفايا. ابو محمد وضيوفه. تحية واجمل تحية من العريس لعيون ابو حسن مورد الدبور بغيابه ورجال الدبور فردا فردا، وتحية لابو رياض الدبور، وتحية لابو هاتون وابو هاتون. احلى واجمل تحية للعريس والد عريس آل حفيان، وتحية خاصة آل حميدان ابو احمد وسيادة العقيد حمزة حميدان، واحلى تحية كتيبة العناز لكل شي حاضر. تحية من دحام ابو وليد من العريس امين، والد العريس ابو امين، واهل العريس اهل الفرح جميعا والضيوف جميع اهالي مورك. الفرح جميعا، العريس ووالد عريس حسن أبو الشباب وشباب خان شيخون وأبو رياض التامر وآل بيت تامر. أحلى وأجمل تحية لعيون يوسف أبو حسين وبيت تامر، الله أبو أمير، وعيون يوسف أبو حسين. خبرك علي النجمات انطفوا، ضحكاتنا الحلوة بالعتمة غفوا. شوف خبرك علي النجمات انطفوا، ضحكاتنا الحلوة بالعتمة غفوا. شو بخبرك ويلي ويلي يا ويلي يا ويلي، اوه والله مديت زنديلها قالت ما خدت ريش، هي الخدت للعقل ما اقدر بلاها عيش. شو بخبرك عالليل نجمات انطفوا، ضحكاتنا الحلوة بالعتمة غفوا، بس الامل يا غالي عنده امان، بلكي بلحظة عيني المحكوم لمين، بلكي بلحظة عيني المحكوم لمين. إيه واعلن اولادي عواق يا ولفي ويا سماران، واعلن اولادي عواق يا ولفي ويا سماران، تترك قلبي يتحرك على جمر النيران، تترك قلبي يتحرك على جمر النيران. طولت الغيبة علينا يا ولفي ليش ناسينا، طولت الغيبة علينا يا ولفي ليش ناسينا، سنين الغربة عدينا بالساعة والثواني، سنين الغربة عدينا بالساعة والثواني. من أبو وائل من بيت مسلمان إله المورك، أحلى عيون أبو محمد وضيوفه، أحلى عيون الغالي كرمو وائل، عيونك يا وائل، وعيونك يا كرمو، وعيونك يا نضال، والغالي يزن، الله يرحم ترابك يا هاشم، والله يرحم ترابك يا هاشم، ويرحم ترابك يا عكش. ويعني الغوالي أهل مورك وكل أهل مورك. تحية لعيون حلفاية، أبو المجد الغالي، أبو السامي الغالي، وأهل خان شيخون جميعا، وأحلى بيت الحفيان. شد حمالك شد رحال صوب نورك محبوبة، شد حمالك شد رحال صوب نورك محبوبة، ما بدي حرير ومال، بدي تتوجه صوبي. ما بدي حرير ومال، بدي تتوجه صوبي. طولت الغيب علينا يا ولفي ليش ناسينا، طولت الغيب علينا يا ولفي ليش ناسينا. سنين الغربة عدينا بالساعة والثواني، سنين الغربة عدينا بالساعة والثواني. مجروح قلبي من هواكم، نقعد على الدارب واستناكم. عقلي من الفرقة شارد مين، شو بتنفع الديري بلاكو. تحية من علي ابو وسيم الى العريس ووالد العريس واهالي مورك جميعا، وتحية خاصة من علي ابو وسيم الى الغالي دحام ابو وليد، وتحية من تركي ابو محمد الى الوالد الغالي، وتحية خاصة الى الخال الغالي احمد ياسين ابو علي. والمجروح قلبي من الفرقة، والبعد بقلبي زاد الحرقة. إيه ودي اشوفك لو بالسرقة، ودي اشوفك لو بالسرقة. شو بتنفع الديري بلاكم، شو بتنفع الديري بلاكم. تحية واجمل تحية من الزير للعريس واهل العريس، وترحيب خاص بشعب خان شيخون، آل فاضل وابو حمدو إيروان وعيون فرقة الشاهين، من كل شيء موجود وكل من حضر. تحية للعريس ووالد العريس وشعب مورك، وتحية من مورك إلى ليبيا وشعب ليبيا، وعيون الغالي أبو يعقوب، وعيون الغالي أحمد أبو جود، وتحية للجميع. تحية خاصة من شيخ عشيرة شويرتان لأهالي مورك وآل حفيان، كل من حضر وكل من شارك. تحية من آل عموري للعريس ووالد العريس وآل حفيان جميعا، ولكل الحضور، وعيون سيادة العقيد حمزة حميدان أبو علي، وعيون علي حميدان أبو أحمد، وتحية لبيت عموري جميعا. من أبو النغم لأحلى شادي أبو كرم. يسعد مساكم جميعا أهالي مورك الكرام، باسم أهل الفرح وباسم والد العريس الغالي أبو أمين. ترحيب كل الحضور، كل من شرف، كل من حضر، كل واحد باسمه. أهالي مورك، صوران، خان شيخون، حلفايا، كل شيء موجود، من وين ما اجيتوا، من وين ما كنتوا، أهلا وسهلا فيكم. طبعا ترحيب وكل الترحيب بالفرقة الموسيقية، عازف الأورج المبدع والأستاذ محمد مسعود أبو راما، تسجيلات صوت الهزار الغالي أبو الأكرمين، حياك الله، أهلا وسهلا فيك. ملوك الساحات جميعا، شكر لمركز الشيخ للتصوير المرئي الغالي أبو طلال أحمد الشيخ، مشكور المصور الغالي والمبدع بلال الغاوي، مرئيات الغاوي، حياك الله، أهلا وسهلا فيك. شكر للغالي أبو العز، شكر كبير على الدعوة الكريمة من الغالي والصديق الشيخ باسط، حياك الله. مرة ثانية ترحيب بكل الحضور، كل من شرف، كل من حضر، كلكم على العين والراس، أهلا وسهلا فيكم. تحية من دحام أبو وليد إلى الغالي علي أبو وسيم، تركي أبو محمد، والشباب نقير جميعا. تحية من أبو عبدو لأبو أمين وعيون فادي وعيون العريس ووالد العريس وعيون الحضور كبير مع صغير. وعيون الفرقة الموسيقية وكل من حضر وكل من شرف أهالي مورك جميعا، حياكم الله. تحية وأجمل تحية من والد العريس لأبو حسن مورك الدبور ورجال الدبور، وتحية لعيون أبو رياض الدبور بغيابه، وتحية لأبو هتون. والله بقدر ما رحت لهني وهني، والله بقدر ما رحت لهني وهني، يا هالمورك ما عمرو لا من يحبكم وهني. قدر ما رحت لهني وهني، يا هالمورك ما عمرو لا من يحبكم. وهني لأمين جيت اليوم لا بارك، والله لا أمين جيت اليوم لا بارك، وهني وجازة الظهر يتهنوا الأحباب يا يابي. والله يا حاد الطعن لو مريت مرهان، والله يا حاد الطعن لو مريت مرهان، دي قهوة بطيب من دلال مرهان. حلوة بطيب من دلال، مرها يا سوالفهم دوا وللعين، سوالفهم دوا وللعين، مرها تطيب الروح والخاطر سوية شلون بي. والله كفات العبد من قلبي وتلها، والله كفات العبد من قلبي وتلها، حبك قطع شرياني وتلها. كفا كفاية العبد من قلبي، وتلها يا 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 حبك قطع شرياني وتلها، وتلها يا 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 انا داخل على امورك وتلها كرام الناس يا الكل نطيا. تحية واجمل تحية احمد القاسم ابو شهاب، احمد القاسم ابو شهاب، ابو رعد، سيفو، وطاولة موريك. تحية من يزن ابو وليد لعيون فادي حفيان وللعريس واهل العريس، وتحية لاهل مورك جميعا، وتحية للغالي ابو احمد سجناوي. تحية خاصة من المهندس محمد تامر أبو أحمد لعيون العريس وأهل العريس وأبناء العم آل تامر جميعا وآل شناعة جميعا، ومحبة بعيون خالد القاسم أبو محمد ومحمد التامر أبو ماهر وعيون محمد القاسم أبو رياض وعيون علي التامر أبو عماد، وكل شيء موجود وكل من شرف. شمايل ذهب عكتاف ويفرقان، شمايل ذهب عكتاف ويفرقان، جبين والقمر مازن يفرقان. والله تليتك شي 1000 مرة مرة يا فرقان، نعود ونلتقي بعد الغياب، جمل يمشي الأحباب، جمل يمشي الأحباب سربهم يمين، وكون في أول سربهم يا ويل عيوني واشوف من دمعي سربهم، يدل بأنني مفارق أحباب يا ويلي. مطلوبة وصلة عرب لفرقة الشاهين، تفضلوا حياكم الله. أبو محمد الفاضل على الأول. تحية من الشيخ سطيف أبو مهنا، يحيي آل تامر، وتحية لآل البندورة، وتحية لعدي التامر، وتحية لآل الدالي، وتحية لكل الحضور ولآل حفيان بالأجمع. وعيون أبو حسين بندورة. هذا شباب يعطيكم العافية، تصبحوا على خير. تحية من ابو الزين لابو رياض الدبور بغيابه، تحية لابو حسن الدبور بغيابه. يا العرب يا الشرقية دق الجاسر عالجاسر، واني بهاي وبنايتكم عالفرقة ما قادر. جمل جمل ما شاء. راح الاول شيل فرقة الشاهين. عليتيني قلبي مريض سيهم عيني كريماني، وينك يا يوم السعد طول والبي وما جاني. شيله وشيله وشيله يسمره ويا الطويله. ابو الجاي. راح الاول ابو جود فرقة الشاهين. راعي الاول يا ابو جود. ايوه الله يهداك جايب الهو اسود وليلك ضاوي. الله يهداك جايب الهو اسود وليلك ضاوي، وش ولاعك بينهم هالازمار الحطاوي. لا لولا لا عين وهلا، لا لولا لا عين وهلا، لك عز الذاكي برجالا. ماشي راعي الاول العيون. راعي الاول. يا ابو حمدو الغالي، ابو حمدو، ابو علي من ابو وائل لعيون راعي الاول ابو حمدو، راعي الاول ابو حمدو وفرقة الشاهين، الله يحييهم، واهل بورك الطيب. احلى عيون ابو عم شو بغيابه، احلى عيون هاشم الله يرحمه، وحسين البندور الله يرحمه. يلا. على طلب الدبيكي ولدي. بيت الشاعر يا المبني تحتك عشيري نايم. خدو يا قرص الجبنة يفطر عليه الصايم. لا لا يا عمي لا لا، لا لا يا عمي لا لا، هي البلد بحالها. يا ابو حمدو. الشيخ باسل راح الاول ابو حمدو عاشور. يتعنى بعنا عنهم علي احبابي. اول عنا اهل الدنيا دلي عنا الشباب. اول عنا اهل الدنيا دلي عنا الشباب. تبعد عنا. حسن أبو الشباب خان شيخون وأيمن أبو الشباب بغيابه عيون العريس. وغريب وين بلاده. أمري ومن الله جاني شبيدي على كتابه، ضلت برجوى الغالي ولما ضيعت بأسبابه. عاشور علوان. راعي الاول ابو سعيد، لعيونك يا ابو سعيد. تحية لمخفر مورك، مخفر مورك، احلى ابو محمود. وتحية لسيادة الرئيس احمد الشرع. يا ابو سعيد. تحية حسن أبو الشباب خان شيخون وأيمن أبو الشباب بغيابه لعيون العريس. تحية من خال العريس للعريس وأهل العريس وآل قاسم جميعا، آل تامر لعيون المهندس محمد تامر أبو أحمد، محمد تامر أبو ماهر. والعين تنطر دربك ومن السهر ملينا، طرش ما نقبل طرش ولا برجلك تجينا. تحية من عيون عصام أبو يحيى لآل درويش بالأجمع، وأحلى عيون عبدو أبو إياد وزكريا أبو يحيى. تحية خاصة من جد العريس وخال العريس لآل حفيان جميعا، والد العريس أبو أمين وعيون العريس وآل القاسم جميعا. تحية للفنان أبو عز، عينك أبو العز. تحية للعريس والد العريس وكل شي حضر، واحلى تحية من عيون أبو حسان للفرقة 62 عمشاد، ولعيون كتيبة الميم دال. مالي قلب عاودهم وردهم، مالي قلب عاودهم وردهم، أخاف من الندي يجرح وردهم. يا يابا يا يابا، مالي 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 قلب عاودهم وردهم، أخاف من الندي يجرح وردهم. يا ربي عاودن يمي، والله يا ربي عاودن يمي يمي، لك وردهم قبل ما ينقضي عهد الشباب يا يابا. تحية من بيت صوراني للعريس أمين ووالد العريس ولعيون الشيخ عبد الصوراني أبو أحمد ولعيون سيادة العميد أحمد أبو زيد بغيابه ولبيت تامر أجمع. ضعنهم ضعنهم صار بليل من شال، ضعنهم صار بليل من شال، تركني وترك جوف حشاي من شال. يا حادي بس جيب لي خيط، ضعنهم صار بليل من شال، تركني وترك جوف حشاي من شال. والله يا حادي بس جيب لي خيط من شال الحرير الكان لايق للأحباب يا يابا. تحية من يوسف البندورة وعيون سيادة الرئيس القائد أحمد شرع، وتحية من مورك وشعب مورك لسيادة الرئيس أحمد شرع. سمعونا زقفي جميعا، يلا حيكم. تحية من يزن أبو وليد لأحلى أحمد جهاد الخلف ولأحلى أهل كفر رموز جميعا. تحية لعبد السلام أهل القامشلي جميعا. وتحية لأحمد الهيثم كفر مبودي. واشوفك على البعد وارفع شليلي، يا ابو حمد واشوفك على البعد وارفع شليلي، يا دنيا الهم من قلبي شليلي. يا يما شلعت قلبي، يا هي شليلي شليلي شليلي، والله على وقابل احبابي شليلي، وبعدها تقوم سعاد الكتاب يا خيو. ولك ضال إلك لونين بعيونك، ولك ضال ولك ضال إلك لونين بعيونك، ولك ضال أحس كأنك تناديني، ولك ضال تاه القلب بدروبك، لك ولك ضال طفل حيران يمشي بلا هوية شلون بي. أويل الحبايب بوسة من الحباب، يا غالي بوسة من الحباب تشفي القلب، دلالي طيب يا يا. واني لصيحة بعالي صوتي الله أكبر وأكبر، ويا حبك بقلبي ويا جبال وأكبر. وأكبر وخاف يطيح بي الشيب، وخاف يطيح بي الشيب، وأكبر ويفوتني طويلات الأرقام.